وذهبني الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب يا ذا المنة يا رب أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى وذهب للدرجات العليا يا ذا المنة يا رب يا ذا المنة يا رب لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولا لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولا اصرف وابعد